يا بنت قومي والعبي أبا تفاخر بنسبي من غبنها بعض النفوس يصيبها سلالها البنت من رجالها والخيل من خيالها وطبعها العرجة تحوم تباعش العيالها هذا من الشعر القديم ما قالها عبد الكريم أمثال من قول البدو ما أدري من اللي قالها ما أدري من اللي قالها بطني يفهم مقصدي ومالي ومالك يا ردي لضاقت الدنيا علي سلمى تهز جمالها وما ضيق لو غيري يضيق وما هو موقف لي طريق وعيالي شمر لابتي صكت علي رجالها عبده مع الصيح جميع والشمرية ما تضيع شمر إلى ضاق الزمن كل